سلام خياتي، سلام عميراتي، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وان شاء الله تكونوا كامل مهنيين يا رب. اول حاجة نبداو بها la vidéo تاع اليوم، نصليو على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واش راكم يا البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير، صحيحتكم جملتكم. انا ça va، راني بخير والحمد لله. على بالي راكم شفتوا الفيديو من برا فيه ساعة كامل تشوكيتو، mais نوعدكم الفيديو تاع اليوم حيكون بزاف شباب، وعلى بالي كامل devinيتو شنو هو الفيديو. صح، راكم عارفين بلي كل عام نحتفل بعيد زواجي وكل عام نوجد طويبله الله الله. eh ben اليوم عولت ان شاء الله، قلت نسهل صباح النوض نخدم الجينواز ونوجد عشايا وكل شيء. انا بديت بالجينواز، على بالكم باللي تشد، وهذه كنت درتها نهار من قبل. دائما الجينواز ديروها نهار من قبل، ما تخدموش بها في هذاك ال jour même. نهار من قبل حتى تواسي معكم وتعطيكم نتيجة احسن من اللي كي تخدموها في نهارها، يعني ما تبقاش تتفتت لكم وكل شيء. الجينواز عادية simple ساهله، مالفا نديرها معاكم. فيها 5 حبات بيض، 5 مغارف تاع السكر، نخلوهم يطلعوا حتى يتضاعف الحجم تاعهم يولي triple، يعني 3 مرات الحجم العادي. من بعد نحيوهم من تما ونزيدوا لهم مغرفه تاع la vanille، نزيدوا لهم 5 مغارف تاع فرينه اللي تنجموا تخلطوا بين فرينه وكاكاو الا كنتو حابين ديروها marron، ولا كنتو حابين ديروها بيضة عادي vanille ديروها بيضة. يعني 5 مغارف كاملين فرينه، نزيد 2 مغارف تاع الماء، 2 مغارف تاع الزيت، وهذا مكان. وكل حاجة نخلطها غير بالوقيه. 5 مغارف تاع فرينه ما نحطهمش كامل، نقسمهم على 2 ولا 3 fois. 2 مغارف تاع الزيت ثان كيف كيف، وزوج مغارف تاع الماء وحدهم. كل حاجة نديروها وحدها باش هكا تعطينا résultat شابه، يعني باش ما تطيحش معكم la génoise تاعكم. ما تنساوش كيما قلت لكم مغرفه صغيرة تاع la levure chimique ومغرفه تاع la vanille. voilà، انا بديت بالاولى، انا درت زوج، درت وحده marron ودرت وحده يعني vanille عادي، وحده choco وحده vanille. voilà، هنا راني نوجد في ال papier. هنايا على بالي بلي شد لكم الوقت، mais درت لكم بال détail. غلفوا القاعدة تاع الكيك تاع ال moule تاعكم وحدها، من بعد باش عادة تغلفوا في les côtés منا ومنا. وكي باش تشدوا ال papier تاعكم شدوه بالبسكوي، يعني شوية من l'appareil تاع البسكوي ديروها ولصقوا بها، يعني راح يشد معكم ويطيب، يعني شغل ساهل. voilà، هنا راني نقيس باش ندير سواسو، يعني باش ما تجينيش بزاف شغل ما يتكرفسليش ال papier داخل ال cuisson، خاطر اذا فات منه تكرفس même ال génoise تخرج لكم شوية مكرفسه في les côtés منا ومنا. voilà، ولو انه راح تتغطى، يعني بعد نديرو كي نخدمو ب la chantilly ونديرو ال ganache وكل شيء ما يبانش، mais شغل انا ماذا بيا تخدموه كل حاجة يعني سوا سوا. voilà، وهنا نقصت له في الطول كيما شفتوا باش ما يجينيش طويل وما ينحرقليش داخل ال four. voilà، هنا بنفس الطريقة كيما شفتوني عاودت جينواز واحدة أخرى، 5 حبات بيض، 5 مغارف سكر، خليتهم حتى تخلطوا، ضعف الحجم تاعهم قلت لكم حتى يلحق triple. ومن بعد نجيب ندير 5 مغارف، هنايا قسمت بين كاكاو وفرينة، درت 2 مغارف فرينة، نخلط من تحت للفوق وغير بالعقل البنات باش ما نطيح لكمش. دائما نقول لكم اقسموا الفرينة على 2 fois ولا 3 fois، وكي تحركوا خلطوا قلبوا برك، يعني قلبوا من تحت للفوق وغير بالعقل. voilà، ها ليكم هنايا درت 3 مغارف تاع الكاكاو، دوك نزيد ثان كيف كيف نعاود نغربلهم مع مغرفه صغيرة تاع la levure chimique اللي هي المغرفه تاع لاتاي هذيك الصغيرة كامل، ماشي نص paquet ولا مغرفه صغيرة. هذا مكان، يعني ماهيش راح تساعدنا في الطلوع. اللي طلع البيض ولا الجنواز كيفاش باش تطلع، هذاك اللي راني قلت لكم تضربوها مليح مليح حتى يتضاعف الحجم تاعها، هذيك هي اللي تخلي البسكوي يكون خفيف وطالع، ماشي العكس، ماشي la levure اللي تطلعوا. voilà، تسمى la levure راح نديروها غير باش تعاون فقط، شغل محسن فقط، هذا ما كان، ماشي هي اللي تطلع لنا الجنواز ولا تخليها تجينا عالية. قلت لكم كي نضربوا البيض مليح هو اللي يطلع لنا البيض، وهو اللي plutôt la génoise تطلع لنا بسبابه. voilà، البيض هنا كيما شفتوني درتوه يعني من هكا من حرارة الغرفة كيما نقولوا، مانيش دايراتو في الفريجيدار، تخدموا به هكا باش يجيكم مليح. ومن بعد كيما قلت لكم نزيد 2 مغارف تاع الماء وزوج مغارف تاع الزيت فقط. كي نكمل نضرب وكل شيء وندير الفرينة تاعي ولا الفرينة كاكاو عادة باش ندير قلت لكم 2 مغارف تاع ماء وزوج مغارف تاع فرينه. voilà، انا هنايا كيما شفتوا حاوليكم هذا ال deuxième زربتو ما جاتيش طالعه كيما الاولى، شغل ما خليتلوش وقته باش طلع هذاك البيض مليح. voilà، هنايا عندي شوكولا، انا درت لها 400 غرام. راني مقريبيه، راني في حاله، سامحوني يا البنات. هنايا قلت لكم عندي 400 غرام تاع فرينه. انا درت chocolat noir و chocolat au lait. انا درت هاد les pépites ولا les pistoles، تقدروا ديروا بالباكيات normal. احسن شوكولا تخدموا بها الكناش تاعكم هي noir. صراحة انا مين ما صبتش شريت هذه، mais هذه ثانية مليحة الحق. المهم احسن وحده فيهم قلت لكم هي noir. درت هنايا 400 غرام تاع شوكولا، زدت معاها 400 centilitres تاع كريمة، تاع الكريمة تاع ال pâtisserie، يعني اللي تكون فيها 35% مادة دسمه. خلطتهم مع بعض، زدت معاهم 120 غرام تاع الزبده، درتهم مع بعض يذوبوا ومن بعد نبدا نحركهم. انا هنا نديرهم غير بالعقل بنات، شوفوا شحال الفرق بيناتهم، شوفوا البيضة شحال جات طالعه، parce que ما زربتهاش، يعني خليتها في غرضها. mais ال marron هذيك chocolat choco هذيك يعني شغل زربت فيها، شوفوا كيفاش ما طلعتليش مليح. وراني نقول لكم شوفوا هذيك كيفاش جات خفيفه، تبان خفيفه، mais الاخرى لا لا، جات شوية ماشي كيما الاولى. شوفوا انا نوري لكم كل شيء باش نتوما ما تطيحوش في ال piège. يعني انا كامل les astuces اللي ندير نخدم بيهم ولا الغلطات نخليهم لكم باش نتوما تتعلموا منهم كيما انا راني نتعلم من اغلاطي. voilà، هنا شوكولا البنات تدخلها ذوب بالعقل ونعاود نحرك ونعاود ندخلها ذوب بالعقل باش ما تنحرقش معايا. voilà، هنا هاي ليكم انا كي ذابت مليح مليح، حركت كل شيء ما بالزبده. شوفوا كانت مازال ما ذابتش كل شيء. ذوبوها غير بالعقل. لا اللي عندهم micro-ondes ديروا له اقل زعما ال degré، نقصوا له زعما ما تخلوش زايد باش ما تنحرقش معكم ال chocolat. sinon الا كنتو au bain-marie راهي باينه، يعني سخنوا الماء مليح مليح ومن بعد ديروها وبقاو تحركوا فيها حتى تذوب لكم. voilà، هنا غسلت le moule تاعي، وهذه ماشي في نفس النهار، اي من لبست بالكم اللي تبدلت هذه حتى الغدا من ذاك، يعني خليتها بايته. غدا من ذاك كي نضت الصباح بديت ب la chantilly تاعي. هنا كيما شفتوا درت زوج كيسان شونتيي، وللامانة ما كفاتنيش صافي، زدت وقيلا الله اعلم نص كاس مع التالي. المهم هنا زوج كيسان تاع شونتيي كيما شفتوا، زدت معاهم كاس تاع ماء ولا حليب بارد. تحبوا ديروا كاس، تحبوا ديروا الا كان عندكم petit suisse ديروا زوج كيسان وزيدوا معاهم ال fromage frais كيما اللي وريت لكم انا درت بالامير. الا ما عندكمش ديروا نقصوا برك الماء ولا الحليب على la chantilly باش تبقى شاده معاكم. voilà، انا خدمتها يعني كريمة بالطبع، ما خدمتهاش تاع شونتيي وحدها، زدت معاها كيما شفتوا. تحبوا ديروا الماسكاربون، اللي ما عندهاش ماسكاربون تنجم تخدم بال petit suisse هذاك اللي شفتوه الامير، يعني هذاك راهو fromage frais يجي بزاف شباب ال goût تاعو البنات. شوفوا الاول شغل جاي شوية مالح، ماهوش جاي حلو، جاي شوية مالح وماشي صامت، جاي مالح، راح يكسر لكم هذيك البنه تاع الحلاوة تاع الشوكولا، خاطر دوكا رايحين نزيدو نديرو فيها الكراميل، نديرو فيها les crèmes هذوك المعاجن، صافي حتجي حلوة لو كان ندير غير شونتي وحدها. c'est pour ça خدمت بالامير باش نقص الحلاوة ال maximum. voilà، هنايا بديت بالطبقه الاولى. ديروا برك هذاك اللي راكم تشوفوا فيه genre nylon ولا هكا حاجة transparent، هذاك البنات تشروه من عند اللي يبيع مستلزمات الحلويات، يعني هو يجي باين هذاك، ديروه هذاك راح يساعدكم باش من بعد كي تنحوا ال moule تاعكم تصيبوها شاده روحها، و même la crème تاعكم، la crème fraîche كي تزينوا بها ما تخرج لكمش منها ومنها. هنايا كيما شفتوا قسمت la crème تاعي على زوج، درت نص خليته هكا كبير ونص زدت له من الكاناج تاع الشوكولا باش نخدم به، يعني راح ندير طبقه بطبقه. voilà، هنايا درت الطبقة الاولى وكما راكم تشوفوا راني نشرب فيها الشربات ساهله، ماء والسكر. درت كاس تاع سكر وزدت معاه كاس ونص تاع الماء، خليتهم حتى غلاو واحد 10 دقائق وطفيت عليهم، هذا مكان وبديت نخدم. هنايا شوفوا الحشو واش ديروا. انا درت البسكوي الاولاني ومن بعد قطعت الاولاني على ثلاثة والزوج قطعته على زوج، بصح من بعد زدت قطعته على ثلاثه، يعني قطعته مليح. voilà، شغل راح يجوني 5 ولا 6 طبقات، نتوما واش تحبوا. voilà، هنا الطبقة الاولانية كيما شفتوا درت la chantilly وزدت درت معاها المعجون تاع ولا ال coulis تاع ال framboise وال coulis تاع ال fraise، درتهم في زوج، ودرت معاهم هذوك les cigares كيما شفتوهم تاع ال fraise، فتتهم باش تعطيني هذيك القرمشه. Voilà، ندير الطبقة الزوجه، درت هذيك تاع ال choco، نزيد نعاود نشربها ونزيد نعاود ندير لها la chantilly هذه كيف كيف اللي درت لها ال ganache. هنا ندير الجوز. شوفوا البنات، ما تتقيدوش بواش درت انا، ديروا واش حبيتوا اللي يكون عندكم. انا حبيت ندير كل طبقه بال goût تاعها، وانتم اللي يكون عندكم ديروه. هنا هذا لكم في la boîte اللي شفتوه ديول، قلت لكم نطيبو وندور نفتو يجيني كيما la feuilletine. Voilà، وهنا زدت معاها الكراميل والجوز مع هذيك ال feuilletine اللي خدمتها انا في الدار، خاطر عندي زوج نوعيات، وحده اللي خدمتها انا ووحده اللي نشروها من برا. نزيد ندير الطبقة اللي بعدها ونشرب. شوفوا هنايا كي تشربوا البنات، انا ما نحبهاش مشربه بزاف باش ما تطيح لكمش. نتوما لا كنتو حابين تشربوها مليح، كيما قلت لكم برك la chantilly تاعكم خلوها تكون تجي شغل طالعه، ما ديروش الماء بزاف. علاش دائما نقول لكم كي ما ديروش ال petit suisse، ديروا كاس تاع شونتيي بنص كاس تاع ماء باش تبقى شاده معاكم. Voilà، هنايا هاد الطبقة درت لها ال pistachio، درت هنايا ال feuilletine ودرت معاها ال pistache مرحي، وزدت معاها حبيبه تاع pistache، ودرت معاها هاد ال pistachio، يعني الكريمة تاع الفستق. Voilà، راني مخذه يا البنات ب la grippe، بصح هكاك قلت ولا غنحط لكم الفيديو اليوم، خاطر على بالي بلي ما غبرت السمانه اللي فاتت، منو كانوا الفروض ومنو كنت مع التوجاد وكل شيء. قلت هيا بعد نخلف لهم الفيديو. والفيديو علاش درتو طويل؟ هذه اول مرة ندير الفيديو هكا فيه ساعه، parce que البارح درت لهم vote في الانستغرام وفي الفيسبوك، قلت لهم قولوا لي est-ce que راكم حابين ندير لكم فيديو كامل، خاطر كي لحقت للنص 45 دقيقة قلت بزاف. بعد قلت لهم شوفوا، ندير لكم فيديو طول ولا نقسموه على deux fois؟ كثرتهم بالك واحد 87% كامل قالوا لي ديري الفيديو طويل، خاطر ال deuxième مش راح ينشف وراح يجي شغل سامط بلا الجزء الاول، صافي ديري كل شيء مع بعض. هي علاش درت لكم الفيديو كامل. Voilà، هنا هاد الطبقة هذه درت فيها les cigares اللي راكم تشوفوا فيهم، جاية فيهم للداخل هاد نفس الكريمة تاع البندق، اما لا درت لها من فوق هكا رشه بالكريمه تاع هذه تاع البيضه، مرجان ولا هابي ولا اللي تكون عندكم، مون، اي وحده. المهم هذه مليحه، مون، هذه هابي ولا المرجان، هذو اللي نخدم بهم. Voilà، نزيد الطبقة اللي بعدها. دائما نقول لكم نشرب ونكمل. نزيد هذه، زدت لها هاد les biscuits، ولا ماشي بسكوي، ديك شغل des chocolats هكا يجوا ب la noix de coco. Voilà، زدت هنا ثاني كيف كيف فتت لها. المهم كل طبقه ديروا شيء، المهم ديروا الحاجة اللي تكون عندكم. هنا زدت لها شوية تاع الكاجو باش تجيني مقرمش. قلت لكم تحبوا لوز، الحمد لله، تحبوا جوز، اللي يكون بندق، اللي يكون عندكم. المهم انا من شغل ما تتقيدوش بواش عندي انا، قلت لكم انا حبيت ننوع. هذه التالية درت لها طحينه. صراحة الطحينه راهي شغل الجلجلان، كيما نقولوا الزبدة تاع الجلجلان. البنات والله غير تكسر كاع الحلاوة هذيك اللي تكون لداخل، هي صامته شغل زبدة برك. تنجموا تخدموا حتى بزبده تاع الزبدة تاع الكاوكاو باش تكسر لكم، تنقص لكم شوية من هذيك الحلاوة تاع les sauces اللي يكونوا، ولا plutôt قلت لكم المعاجن ولا هذوك les crèmes اللي خدمنا بهم. Voilà، كملت كيما شفتوا، ايطاليتها غير شوية منها في les côtés ودخلتها للفريجيدير ولا ال congélateur، ومن الاحسن في ال congélateur. ثاني درتها وخليتها باتت ليلة كامله. Voilà، هنايا نجي نكمل على اني نقول البسكوي صافي درتو من قبل، درتو يومين من قبل، ماشي نهار من قبل، يومين من قبل، خاطر نهار درتو ونهار زينت la tarte. هنايا جيت نخدم من هنا، كان عندي رقبة في ال congélateur، ماشي رقبة كامله، النص فقط. كنت النص درت به الكسكس، نص منها درت كسكس، نص منه درت البصل والطوماطيش، واللي بقات لي هذاك ال morceau الكبير كامل خليته، قلت كي يجي وقته نديرو. اي هاد المرة قعدت نخمم واش ندير واش ندير، تفكرت باللي عندي morceau تاع الرقبة في ال congélateur، هذا جبدته. هنايا درت بصل وثوم، رحيت البصل والثوم، درت الموطارد، درت لي، شوفوا les épices، ديروا اللي تحبوها. انا درت ملح، فلفل كحل، les épices تاع الجومبو، les épices ماشي جومبو، les épices تاع الجومبو، راكم شفتوني اللي نشريهم هكاك، ولا تاع الكوري. وهنا زدت لها مغرفه تاع les épices تاع المحمر، que ce soit دجاج محمر ولا لحم محمر. اللحم تاعي هنايا كنت خليته نهار من قبل décongelé كامل، باش حبيت يعني نثقبه من الداخل، باش من الداخل يجيني كامل. الحمد لله، يهديكم الله ويصلح بالكم ان شاء الله. قلت لكم درت ثقبتو كامل من الداخل باش تدخل لي هذيك la marinade من الداخل. درت له زعتره، فتت فيه زعتره، ودرت الرند وغطيته بال papier film ودخلته الفريجيدير، خليته ثاني ليلة كاملة من قبل. Voilà، شوفوا البنات، هنا نوجد كل شيء à l'avance. نروحو هنايا نوجدو l'escalope تاعي. انا كان عندي تاع morceau تاع l'escalope، حبيت ندير به حاجة مالحه، زعما des entrées. هنا من قبل والله ما كان على بالي واش راني راح ندير. قطعت الدجاج، جيت راح نرحيه، وبعد قلت لا لا، نقطعو ونشوف، يعني كان احتجتو مقطع صحة ولا كان ما احتجتو مرحي نعاود هذاك الدجاج كيما هو طايب نعاود نجوز عليه في ال hachoir. المهم يعني كي يكون مرحي بزاف ما تقدريش تخدمي به، بصح كي يكون عادي تنجمي تخدمي به. درتو هنايا في المقله وخليته يتقلى مع حبه تاع بصل كامله. وجيت هنايا راح ندير ال soupe تاع ال champignons. انا كنت شريت champignons frais وشريت معاه ال poireau. voilà، قطعت هكا ال poireau وقطعت ولا ال champignons، درتهم كامل. ال champignons باك البنات ديروه في الماء ينغسل مليح، parce que راه يجي فيه التراب بزاف، يعني surtout اللي ماهوش موالفين يخدموا به فريشكا هكا يجي فيه بزاف تراب. قد ما تشلي تصيبي الماء دايما، هو تصيبي الماء صافي صح، من تحت تصيبيه كالرمل. على بها نقول لكم شلوه مليح مليح. voilà، ديروا لهم غير فابرك تاع الخل كي تكونوا تنقعوه. انا هنا كيما شفتو نقعتو، درتو في الماء وخليتو. voilà، ومن بعد شللتو وجبتو هنايا نقطعو ونحطو في الاخر تاعي. نحط معاه الدجاج، نحط معاه ال poireau، وزدت معاه حتى البصل الاخضر. صدقوني هاد la soupe تجي بنه، تجي يعني soupe وعليها الكلام، خير من احسن من les soupes كامل اللي يديروهم تاع الخضرة تاع الشامبينيون، تجيني احسن منهم كامل. هنا قلت لكم كنت لقيت ال poireau، ايا قلت c'est l'occasion، اصلا يجي معاه، يعني يتماشاو مع بعض. وزدت معاهم البصل الخضر. هنا كيما راكم تشوفوا عندي شوية بصل خضر وشوية poireau، درتهم مع بعض. ما درتش الثوم، درت غير البصل. ونقطعوا هذاك الشامبينيون كامل، وقلت لكم نديروا معاه morceau تاع الدجاج، زبدة والزيت ولا les épices. درت انا les épices، درت تاع الجومبو ودرت معاها فلفل ابيض، هذا ما درت. الثوم ما درتش، قلت لكم درت غير البصل فقط. تحبوا تزيدوا سنينه ثوم عادي. قلت لكم دائما ما تتقيدوش بالحاجة اللي نديروها، والطبخ فن ماهوش قران، يعني ماهوش كاين حاجات صح ما ينديروش partout، كيما نقولوا الدرسه تاع الكروية وحدها وتاع الكمون وحده. mais حاجة les épices، حاجة كيما نقولوا هكا تحبوا تزيدوا سنينه ثوم ولا هذوك الحاجات عاديين. كل انسان ياكل الشيء اللي يحبه. كاين اللي تحب البصل ما تحبش الثوم، كاين اللي تحب الثوم ما تحبش البصل، وهما في زوج مفيدين وفي زوج ملاح. هنا كي كملت درت مغرفه تاع الزبدة وقطعت حبه تاع بطاطا درتها من الفوق. هنا كنت نسيت les épices، درت سكنجبير، فلفل ابيض، ودرت هنايا قلت لكم que ce soit les épices تاع الدجاج ولا الجومبو ولا les épices تاع الجومبو كيما تحبوا. درت الملح وحطيتهم فوق النار يتقلاو بالعقل و le temps اللي راني نخدم انا بالله. هنايا جيت جبت هذا ال bol تاعي، درت له الزيت، دهنته بالزيت، وجبت زوج خبيزات تاع التورتيليا اللي زدت ثاني كيف كيف دهنتهم بالزيت، ولا تحبوا تذوبوا زبده. voilà، دهنتهم مع بعض ودوك نديرهم في هذاك le moule. هذه راح ندير بها القاعدة تاع salade César. تنجموا ديروها البنات تنتكلها، تخدموا بها بعد تاكلوها. sinon الا ما حبيتوهاش تنجموا ديروا غير وحده عادي. انا درت زوج باش تبقى لي، خاطر علاه ما ندير فينيكغات ولا خفتها تخسر، يعني تشرب وتلوى وتطيح. c'est pour ça كيما راكم شفتوا واش راني درت هنايا، درتها طيب. وجيت هنا la pâte feuilletée، فتحت la pâte feuilletée هنا كيما شفتوا، و جبت ال papier cuisson حطيته. هنا راح ندير شغل des coquillages هكا يجي من الداخل الشكل تاعهم كيما دوك اللي زعما اللي ينصابوا في البحر، اللي يجي فيهم من الداخل لؤلؤ. voilà، هنايا كيما شفتوني في ال côté الفوقاني بلاطيتهم، زعما ال côté اللي من هيه، باش يجوني شغل la forme تاع هذيك ال coquillage اللي نصيبوها. donc كي نطيبو تبان لكم ونوريكم كيفاش يجي. هنايا من الفوق درت خطوط هكا بالموس باش هكا يعني يجوا باينين. voilà، هنايا نزيد ندير البيض. والبنات البيض ما تخلوهش يتوشي ال pourtour باش يخلي لكم ال feuilletage تاعكم يطلع. انا بعد ما كملتو عاودت مسحت كاع ال pourtour ودرتو في ال four يطيب. هنا كيفاش باش تطلع لكم la pâte feuilletée البنات، هاي لكم انا طيبتها هذيك الاخر، à peine من تحت شوية حمارت لي، mais normal عادي. voilà. قلت لكم كيفاش طيب ال pâte feuilletée البنات، نديروا لها على نار قاويه طيب من تحت، ومن بعد عادة نطلعوها للفوق، نقصوا لها ال four ونطلعوها للفوق ونخلوها تتورق في غرضها. هذه هي l'astuce تاع باش كيفاش تطلع لكم ال pâte feuilletée. Voilà، هنايا كملنا مع ال pâte feuilletée. جبت la pâtisserie تاعي هنايا كانت شوية مايلة البنات، وهنا انا اللي وسيتها بيدي باش عارفه واش حطيت عليها، اما لا شغل هبطت من جهة وبقات طالعه من جهة، بصح عادي. علاش قلت لكم خلوها في congélateur؟ باش تشد معاكم. انا داخل ال congélateur مش عارفه واش حطيت فوقها، c'est pour ça شغل جهة شوية بقات طالعه وجهه هابطة، بصح عادي دوك كي نخدموها ما تبانش. Voilà، هنايا هاوليكم الكاناج تاعي اللي كنت درتو من قبل وخليته يبرد، يعني نخدمو به بارد، كي تجو رايحين تخدموه راح ينشف معاكم كامل. وهذا ما درتو لا فريجيدير لا والو، غطيتو papier film وخليتو برا يعني في ال potager عادي. Voilà، وهنايا كي تجو رايحين تخدموا بها لاستوها جامدة بزاف، عاودوا ديروها في ال micro-ondes à peine légèrement تطلق روحها شوية باش نخدموا بها. وهاي لكم هنايا كيفاش خدمتها. وجبت هنايا ال pâte à sucre. انا علاش جبت ال pâte à sucre؟ كنت قادرة ندير لها من برا غير la chantilly ولا نزينها تزيين عادي وخلاص، درتها parce que كنت حابة ال thème تاع على حساب le thème اللي درتو. خليكم حتى مع التالي باش تشوفوا، على بالي بلي كاع devinيتو من الفوتو تاع برا. Voilà، هنايا ال thème كنت حابة tigre ولا léopard. Alors كيفاش ندير؟ درت هاد l'astuce هادي تاع خليت، شوفوا، هي c'était prévu la pâte à sucre هي اصلا نديرها en beige باش تجي زعما tigrée تاع بصح، mais انا comme عندي problème في يديا قلت لكم شحال déjà باش نحل la pâte à sucre تعذبت من يديا، وشغل عطيت كاع لولادي شوية شويه، قلت لهم طريوها لي، ما نقدرش نطري كاع هذيك la quantité. ومن بعد درت نص، درت شويه، يعني ماشي نص، شوية برك marron، شغل درتها بيج وشوية درتها marron، باش كيما راكم تشوفوا درت هكا. انا وريت لكم غير الفوقانيه بركا، درت هكا نقاطي هكا بال marron، ومن بعد درت هكاك شغل حرابش رقاق، وزدت درتهم شغل في ال pourtour تاع هذوك الدوائر اللي درتهم. Voilà، هاي ليكم هنايا. وكيما هنا ما درتهمش دوائر، خلطت وخلاص، زعما نقسم ونحط وباش نلصق لكم وما تعيكمش كيما الاولى اللي درتها، يعني بلا شغل كي كل ما تخدموا تتعلموا. درت هنايا لصقت غير à peine شوية بالشربات، ومن بعد باش نعاود نحلها باش تلصق مليح، يعني ما يطيروا لكمش هذوك الاخرين اللي درناهم. وهاي لكم هنا كيفاش درت الدائرة الفوقانيه وحدها، ومن بعد قصت الطول كيما شفتوا تاع منا ومنا في les côtés. وهاي لكم هنا كيفاش درتها، جات à peine شوية مايلة بصح عادي، يعني حاجة تاع دار، يعني انا هذه ما نستحي بها ما نحشم بها، ماني professionnelle ما والو، مو شنو نحب الحاجة نخدمها بيدي. هنا درت ال nacré من الفوق، ومن بعد ما عجبنيش عاود درت ال nacré blanc بال doré، خاطر الاولاني درت له غير شوية doré ما عجبنيش، شغل بقى يجي شغل يجي باين. Voilà، وها لكم هنايا دوك نزيد ندير ال nacré هذاك شغل الزيتي هذاك، وندير à peu près منا ومنا في وين راني دايرة ال marron، نزيد ندير له بهذاك ال doré، يجي بزاف شباب يا البنات. Voilà، قلت لكم هي c'était prévu البيضة ما نخليهاش بيضة، normalement هذيك الابيض نديرو بال beige، mais انا ما قدرتش من يديا شغل باش تتلون pâte à sucre يحب لك déjà هذوك الصغار والله ما جيت نلونهم غير بالسيف. كيما هذيك ال marron clair درت لها بالكاكاو، وكيما هذيك ال marron foncé زدت لها من الكاناج تاع الشوكولا باش جي عطاني هذاك اللون. Sinon لا كان عندكم الكاكاو ال noir احسن من الكاكاو ال marron. الاولاني يديروه بالكاكاو ال marron، بصح ال deuxième ديروه بالكاكاو ال noir باش ينصبغ لكم ثمثم، يعني باش يتلون ثمثم. Sinon اللي عندها ال colorant en gel هذاك راح يساعدكم احسن واحسن. انا درت واش كان عندي في الدار، يعني ما زدتش رحت شريته، يعني اللي شريتهم الاولين هذوك باينين، mais الباقي زعما اللي نسيتهم وما كانش عندي سلكت راسي بالشي اللي كان عندي في الدار. و même هذوك les boules كنت شريتهم من قبل، شريتو كانت l'anniversaire تاع ليديا واقيلا ولا ما باليش، شريتهم خدمت بهذوك الكبار وبقاو هذوك الصغار، جيت راح نشريهم بعد قلت هذوك الصغار نرميهم، هيا نخدم بهم و ça y est. Voilà، هاي ليكم هي تزيين simple، حبيتو يكون بسيط. جيت راح نديرو هكا une fleur rouge، ومن بعد قلت لا لا خليهم هكا كلشي doré احسن. ما باليش نتوما اللي عجبكم ولا ما عجبكمش، mais انا صراحة يعني جاني مليح، كيما نقولوا مقبول شكلا، بصح غالبا صدقوني غير جات روعه في البنه. Voilà، هنايا كنت commandيت quelque chose من قبل اللي هي هاد ال box اللي لحقتني، صدقوني بالله غير قد ما نشكر فيها قليل، وللاسف. كنت صورت هذا الشيء ومن بعد درت pause. déjà شوفوا من ال bout كي يبان، درت pause وكملت، بقيت مش عارفه واش جاني appel ولا ما علاباليش وشنو، ولا كان عندي شغل في الدار ولا مانيش عارفه. المهم درت pause خاطر نشوفوا نصور للانستغرام ونصور للفيسبوك، plutôt لليوتيوب. صافي ننسى اني نصور، بنتي تصور لي من اليوتيوب وانا نصور للانستغرام. حتى من بعد البارح في المونتاج كي جيت ندير المونتاج صدت بلي ما كانش يبان ال box مليح، عاودت صورته لكم، بصح صراحة ماشي كيما اللي كان من الاول، لخاطر déjà رانا كلينا منه وكل شيء. voilà هنا كنت نسقم في اليد تاعو، من بعد باش درت له pause ونسيت كاع ما عاودتش رجعت الفيديو يتمشى، كملت وصورت وكل شيء. البارح كي جيت ندير المونتاج صدتو بلي ناقص، وشوفوا هنا ال bouquet كان ناقص. بصح دوك نحط لكم في les photos، ولا راكم intéressés تشوفوه باش ما نظلمش المخلوقات، دوك نحط لكم الفوتو هنا من الفوق كيفاش كان، وروحوا دخلوا في الانستغرام راكم رايحين تشوفوا كيفاش كان. بسم الله ما شاء الله كان احسن من هكا mille fois. قلت لكم déjà ها شوفوا طاير الاخر تاعو، الحاشية تاعو. صدقوني والله يا البنات غير احسن box لحقني من هذو les chocos كامل اللي خدمتهم معاكم من قبل. واحد le goût تاع chocolat jamais خدمتها و jamais goût يتها، يعني la qualité تاع الشوكولا اللي خدمت بها روعه. voilà هاي ليكم هنايا، شوفوا كي شوفوا كاين اللي درتهم بالكراميل، كاين درتهم pistachio، كاين اللي درتهم بالمرجان. المهم ال bouquet كيما راكم شفتوه هو كامل نفس les fleurs يبانوا لكم rouge، mais الداخل الحشو كل واحد والحشو تاعو. هنايا كانت بحثت لي هذا تاع الشوكولا، وبحثت لي تاع ال dattes fourrées، وبحثت لي تاع الشوكولا يعني المربعات هذيك. voilà هاي لكم انا déjà راهم بداو يطيحوا لي، donc قلت لكم نخلي لكم كيفاش كان من قبل. صدقوني غير واحد ال bouquet تقولي ما نفرموش، تقولي كاع ما نمسوش، نخليه غير شباح tellement شباب شباب comme pas possible. يعني قد ما نشكر لكم فيه والله غير على بالي بلي راح نظلم الشكل تاعو، خاصة انه ما خليتوش شكله بان بخير وخير. voilà ما قلت لكم الله غالب، يعني ما درتش في بالي حتى كي جيت ندير في المونتاج باش شفت بلي ما كنتش نصور اصلا. المهم ان شاء الله تسمح لي، وعند ربي والله يا اختي ربي راهو عالم، لو كان صبت الارض تنشق ندخل داخلها، حتى واني راني مصورت لك من هي ويعني la qualité احسن من هذه 1000 مرة، بصح مانيش عارفه يعني الا ما تصرى الغلطة. voilà المهم شوفوا انا نحب الحاجة نعطي لها حقها، بالك نتوما تشوفوا هكا الفيديو راهو طويل، بصح صراحة تستاهل، يعني قد ما هدرت على خدمتها قليل. voilà هاوليكم dattes fourrées هنا ثاني كنا كلينا منه، يعني هاي ليكم راهي ناقصه من حبات، ثاني دارت لي البوكي رائع ودرتو لي على حسب انا واش كنت حابة، قلت لها le thème اللي راني دايرته tigre وفيه لمسه هكا بالغوج، دارت لي البوكي تاع les fleurs بال rouge وتاع ال dattes fourrées من ديك شغل léopard، وهذا الشوكولا ثاني من الداخل دارتها لي marron بال blanc هكا باش تجي باينة على حساب le thème. ودارت لي هادو التوزيعات هادو كيف كيف ثاني des chocolats كيف كيف درتهم لي توزيعات هادو يجو individuels. باش نقول لكم بلي خياتي اللي راهي عندها زعما اللي عندها عرس سابع، مانيش عارفه يكون عندها زبايب وخلاص، راهي دير لكم توزيعات هكا individuels كل وحده وحدها، ولا دير لكم des bouquets اللي تحبوا زعما كيما نقولوا تهنيو به، وحده ولدت ولا وحده تزوجت ولا ما باليش، المهم ولا راكم رايحين اي وحده تهنيو لها زعما رحله عفسه. المهم البوكي بزاف شباب يا البنات، يعني تحسيه همه وشباح، que ce soit تاع التمر ولا تاع الاخر، والتمر من الداخل باين باللي باللوز بنه عظيمة. تسلم الايادي والله، صدقيني من احسن les box اللي لحقوني تاع الشوكولا على الاطلاق، مع كل احتراماتي اللي بحثوا لي والله غير احسن box هذا لحقني، لخاطر قلت لكم الشوكولا اللي خادمه بها ماشي شوكولا وخلاص. عييت شوفوا كيما البيضاء عرفتها بلي المرجان، mais ال noir non ماشي مرجان، بزاف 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 بنينه، جاتني شوكولا خارج، جاتني ما باليش وشنو، حتى سقسيتها قلت لها وشنو الشوكولا اللي خدمتي بها من الداخل، tellement بنينه قلت لكم comme pas possible. voilà هاي لكم هنايا شوفوا déjà هذه بال pistachio، قلت لكم كاين تاع المرجان، كل وحده واش باش خادمه بها، يعني ماشي كامل نفس ال goût. ودوك ندوق لكم ثاني من هذاك التمر، ثاني la qualité تاع التمر بزاف شابه، شغل ما هو من هذاك اللي معسل المعجن اللي يتبدل الشكل تاعو، ما هو من رائع. حتى النوعية تاع التمر يعني تلعب دور، يعني لازم يكون التمر شباب. شوفوا من تحت كيفاش داير، باين باللي جديد وما شاء الله. voilà يعني الدقله، يعني الدقله تاعنا. voilà هاي ليكم هنايا. كاين حبات رشقتهم بالجوز وحبات باللوز. شوفوا من الداخل، ومن الداخل كامل جاب لي ربي لوز، خاطر هذه اللي ذقتها جوز ومن الداخل جاتني باللي لوز، من الداخل لوز. voilà هاي لكم هنايا. ودوك نزيد نفتح معكم حتى هذيك الشوكولا هذيك المربع باش هكا تشوفوا كامل واش يعني الحقني بالطبع. voilà هذو الداخل من الداخل بنات كاع الشوكولا هذو كامل مبدلين، يعني à savoir كل وحده واش تحب واش زهرها يطيح فيه. وانتم زعما لا كنتو حابين شغل كاع pistachio تقدروا تكومونديو كامل، sinon كل وحده تكوموندي الشيء اللي تكون حباتو، ولا كنتو حابين varié هذيك حاجة واحدة اخرى، يعني راح تخدم لكم الشيء اللي نتوما راكم حابينه. voilà اسمها سيكولاطا دنياسي. المهم هاوليكم ال numéro تاعها تاع التليفون ونطاقي لكم ال compte تاعها تاع الانستغرام، déjà في la carte راكم شفتوها في الانستغرام والفيسبوك. شوفوا هنايا هاي لكم هذه خدمتها بالمرجان، قلت لكم كاين تاع ال pistachio كل وحده وال goût تاعها. voilà même الداخل في هذيك la boîte كل وحده واش تاعها. هنا حليت لكم الاولى مرجان وال deuxième راني وريت لكم باللي كان فيها ال pistachio. voilà بزاف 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 بنان، يعطيك الصحة وربي يحفظك. يعني هي سلمتني الأمانة في نفس اليوم، ربي يحفظك والله يعطيك ما تتمنى. يعني قالت لي واش من نهار، وكانت عند شغل عند كلمتها وفي وقتها، وجدته لي بالطبع والله غير كيما حبيت. انا à peu près وريت لها برك، زعما قلت لها حبيت بوكي وحبيت هكا كيما شغل الحاجة، المهم حاجة قلت لكم فيها غوج وحاجه léopard، والله غير كي وصلوني فرحوني. déjà الشكل كان يهبل والريحه كانت طالعه منهم حاجة واحدة اخرى، شغل شديت روحي خاطر وصلوني وقيلا يومين ولا 3 ايام قبل من ندير الحفلة هكا، والله غير شديت روحي باش ما نذوقهمش وباش ما نمسهمش ونقول لولادي بالكم تمسوا امانه الناس. finalement انا كاع ما كنتش مصوره مليح. المهم والله des fois الله غالب، يعني هذاك الضغط اللي كان عندي راه عند ربي، شغل كانت شحال من حاجة عندي وكان لازم عليا نصور كل شيء. voilà هاي لكم فيسبوك، تيك توك، الانستغرام تاعها، وهي تكون في مديه. يعني شوفوا البنات كيما حاجة الشوكولا ما تخافوش منها خاصة في البرد، même اللي يكونوا بعد يعني normal يلحقكم التوصيل سوا سوا. voilà هنا نروحوا ل deuxième حاجة، يعني الحاجة الزوجة اللي كنت كومونديتها من عند اوبي روم. هذا فراش، وفراش كيف كيف كومونديتو على حساب le thème. هاد الاخت من بالعباس هذه ثاني انسانه رائعة حلوة وهضرتها ما نحكي لكمش، يعني بسم الله ما شاء الله. voilà انا كان لحقني هاد الفراش، قلت لكم جاي cache-couette. شو d'habitude شتو les couettes وكل شيء يدوا لي l'espace، وانا ما عنديش l'espace في الدار. صافي قلت لها لا لا بعثي لي غير ال cache-couette وانا من الداخل ندير لها هذاك الدخلاني، يعني من الداخل ندير la ouate ولا couette رقيقه ولا اللي هي. المهم هنايا كان كيف كيف على حساب le thème، plaid و les jetés وال parure de drap ولا كيما نقولوا ال cache-couette. درت لي les housses جايين في ال blanc sale، ماشي بيج، ماشي بيج، ماشي voilà ايه blanc sale، les deux jetés وال drap housse. voilà دايرة عجبتني la carte اللي كاتبتها. voilà ومن الفوق ال cache-couette جاية léopard، و même les deux jetés الفوقانيين ثاني جايين léopard. voilà هاي لكم هنايا نفتحهم معاكم، شوفوا غير l'emballage يعني ما شاء الله، والريحه اللي كانت فيه بسم الله ما شاء الله. هنا التليفون من هنا يبان لكم، واش قلت لكم نصور على زوج جوايع، c'est pour ça يتعبني التصوير، بصح ماشي خسارة فيكم كامل، que ce soit صحاب الانستغرام ولا صحاب اليوتيوب ولا حتى شغل اللي بعثوا لي les colis تاعهم. المهم هنايا هاي لكم، شوفوا هنايا وريت لكم هذوما جايين في ال simple، وهذوك تاع léopard جايين شغل هكا بالتشرشيف كيما نقولوا بالعامية تاعنا. بزاف شابين يا البنات اقسم بالله رائعين، surtout كي تفرشوا même la qualité تاع القماش بزاف شابه، هذاك القماش اللي ما يعرق ما والو، بزاف هايل. voilà دوك هنايا كي تفرش هنا نوريت لكم برك كيفاش داير، la finition ما شاء الله بسم الله ما شاء الله ولا غلطه. شوفوا برك هنا الغلطة درتها انا، c'est que هي normalement c'était prévu تبعث لي les jetés وال plaid، انا قلت لها شوفي ما تبعثيليش كيما شغل كيما ال parure كيما ال cache-couette، ما تبعثيليش الدخلاني، بعثي لي غير البراني. mais ما هي جاب لي ربي ما فهمتهاش مليح ولا ما باليش. المهم هذوك ال couvre تاع les jetés ال rouge ما بعثتهم ليش، بعثت لي غير ال plaid. من بعد باش تكاكيت قلت بالك انا ما فهمتهاش مليح، انا كنت حابة تبعث لي غير الغلافات البرانيين فقط، وانا ندير لهم هذاك الدخلاني باش ما يجيش ال colis كبير بزاف. وشغل تزيد تخلص عليه دراهم واحد اخرين وكل شيء. اما لا قلت لها لا لا، بعثي لي غير الغلافات. finalement هي ما فهمتنيش، بعثت لي غير ال plaid، في بالها بلي عندي des jetés rouges، اما لا بعثت لي غير ال plaid. voilà، هاي ليكم هنايا، هاو لكم الفيسبوك تاعهم والانستغرام وال numéro التليفون تاعكم. دوك نخلي لكم هنايا كل شيء، يعني في صندوق الوصف راح تصيبوا كل شيء. عندها ثاني variété، الله يبارك، كل مرة تخرج collection تقولي اللي قبلها بعدي. voilà، هنا هاو لكم le plaid. mais انا من بعد قلت لكم خرجت ديت هاد القماش ورحت نحوس باش نشري ندير les jetés، ما صبتش القماش هذا، ما كانش، مفقود عندنا، ما كانش كاع، ما صبتوش اطلاقا. صافي اضطريت اني نشري des jetés و plaid واحد اخرين، وهذا خليته استعملته في جهة واحدة اخرى. هنايا هاو لكم هنا la parure اللي قلت لكم لحقتني. هنا كنت درت déjà قلت لكم la couleur، هاي لكم bleu sale، ماشي بيج، رايحة ال bleu sale. وهاو لكم هنايا ال cache-couette، درت فيها هذيك ال couverture من الداخل باش هكا قلت لكم على جال l'espace. انا عندي في الدار ما عنديش تما، au lieu ني نكوموندي شغل couette وتجي خشينه، je préfère هكا غير بهذوك les couvertures نديرهم من الداخل احسن واحسن. ولا des couettes اللي يكونوا عندكم قبل ديروا لهم غير هكا cache-couette وانتم استعملتوهم في شحال من حاجة. voilà، هذا هاي لكم l'adresse تاعها، plutôt la page تاعها تاع فيسبوك، تاع انستغرام، وال numéro تاعها تاع التليفون. شوفوا هنا كيفاش جا، بسم الله ما شاء الله. هاوليكم هنايا، قلت لكم المرة الاولى خرجت باش نشري les jetés، mais كي ما صدتش عاود شريت les jetés و le plaid. le plaid ما كفيتو ما والو، كيما شريتو متر من هذاك القماش ولا من هذاك. صافي قلت لكم المرة الاولى شريت غير les jetés، ومن بعد كي حطيت ال plaid ستوبلي ما جاش معاهم، عاود شريت ثاني كيف كيف متر باش درت به هذاك le plaid. voilà، وخرج كيما كنت حابة واحسن. voilà، هذه كاع الغلطة تاعي انا، قلت لكم الاولى اللي قلت لها ما تبعثيليش les jetés، انا في قصدي ما تبعثيليش هذاك الدخلاني، وشغل ما فهمتهاش مليح. المهم voilà، هنا كان كيف كيف كومونديت من عند زهره حبيبتي واختي وكل شيء، كنت كومونديت من عندها حاجات جبتهم الترك، بزاف عجبوني، هبلوني. déjà كنت نزيتي بين واش ندي وواش ندي، بصح هكاك وحبيت ندير لكم كلش باش تشوفوا كل شيء. قلت لكم انا نوجدو من قبل. هذه اللي راكم تشوفوا فيها زعما تبان لكم بلي غير سمانه برك انا غبت، بصح والله غير صدقوني بالك الافكار تاع بالك 2 mois ولا 3 mois من قبل وانا نخمم واش ندير. كل مرة نحب نبدل الحاجات هكا. voilà، انايا كنت حتى بعثت لي دوزان الخريف وكل شيء باش جابت الورد، قلت لها لا لا معليش خلي لي وحده. شغل كنت حاسه بلي هذاك ال bouquet ال blanc تاع ال tulipes كان خاصة فيه حاجة orange. ديت هذا من عندها، وهذوما واحد les vases جابتهم يهبلوا، اخر مرة راحت للترك جابتهم يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وهذاك ماشي شو nappe تاع بصح تاع هاد la table، ماشي تاع الكبيره، تاع هاد la table جاي في ال léopard. voilà، هنايا حتى رحت نفتحها منا وحالتي حاله باش من بعد فهمت بلي تنحل من التحت، انا راني نحل فيها sens inverse. voilà، هاوليكم هنايا كاين هذا ال vase ال rose وكاين واحد روج. قعدت نيزيتي دوكا انا نحتاج الروج، دوكا في هاد ال période نحتاج الروج، بصح انا d'habitude على بالكم بلي انا نموت madame rose، نموت على حاجة اسمها rose، نموت على الخواخي كيما تقول ماما الله يرحمها. صافي قعدت يا ربي ندي الروج ندي ال rose، بعد نقول لا لا ندي الروج، وبعد نقول يا حي بصح بعد نندم، الروج نستعملو غير فترة وخلاص، ومن بعد نقول على ما جبتش ال rose. هيا بعد قلت لها خلاص بعثيهم لي في زوج وصاي. ايزيتيت ايزيتيت، ومن بعد ديتهم في زوج، وزدت ديت هذاك اللي قلت لكم la nappe تاع الطابله هذه. ثاني قلت لكم هذو مثلا كيف كيف تجيبهم من الترك ومخدومين يعني باسم المحل تاعهم، يعني رائعين. راكم déjà شفتو من قبل les jetés تاعهم، les plaids، même les rideaux اللي دائما تسقسوني عليهم تاع الكوزينه، كل شيء نفس ال qualité تاعهم، يعني ما شاء الله la haute qualité. voilà، هنا هذا درت فيه هذاك ال bouquet ال rose، والاخر درت فيه الروج، بصح جا بزاف طويل، اما انا اضطريت اني نقصص هذاك البوكي من تحت باش يجي فيه، parce que هكا ما جاش من الاول شباب. voilà، شوفوا هنا يجي طويل بزاف، و les vases جايين ماشي طوال طوال، جايين قصيرين كيما نقولوا. voilà، فيهم واحد ال 15 20 سنتيم هكا، كلهم على بالي. المهم على حسب يدي يبانوا لكم. déjà انا كي وريتهم لي والله ما بانوا لي، عيات توري لي على يدها، عيات تقيس لي، ما بانوليش كيما اللي شفتهم، ماشي صغار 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 بصح شابين، يعني يفيو بالغرض كيما نقولوا. المهم والله غير عجبوني. شوفوا شحال la forme تاعهم تهبل. كاين بزاف les bougeoirs هكا، كاين بزاف حاجات هكا، mais انا يعني هذا واش كنت قادرة نشري. voilà، هذوما كانوا تاع المحل تاع زارا، وخليت لكم ال numéro تاع التليفون تاعهم، ولو انه خلاص وطحت انا مع الاولين، يعني انا الاولى اللي ديتهم. بصح تحبوا توصي ولا مرة اخرى ان شاء الله لو كان يروحوا تعاود ان شاء الله تزيد تجيب منهم. voilà، والرابط تاع الانستغرام وتاع فيسبوك كالعادة نخليه لكم في صندوق الوصف. كملنا هنايا، وريت لكم les colis اللي كانوا لحقوني باش نوجد la déco، ورحت هنايا للرقبه تاعي هذه في نفس اليوم. voilà، هنايا كيما شفتوا جبت البطاطا، هذيك الرقبة كانت يعني خذت وقتها، مارينيتها من قبل، كانت الله الله، درت لها ال marinade تاعها مليح مليح وحطيتها في ال four، وزدت جبت البطاطا هذوك الصغار، حبيبات صغورين، ثقبتهم وزدت درتهم في هذيك la marinade، ومن بعد هذيك la marinade نزيد نديرها من او منا. voilà، هاي ليكم هنايا، نعاود نغطي عليها بال papier cuisson ونزيد لها ال papier film وصلت plutôt l'aluminium ونحطها في ال four. هنا déjà راهي تشربت وكملت وكل شيء، donc درتها على البكري باش طيب لي على نار مهيله وطيب لي مليح. فراكم تعرفوا الرقبة يعني حتى وما فيها والو، بصح هذوك البلايص الداخلانيين دائما يجوا شوية عاصيين، صافي لازم تاخذ راحتها في الطياب. voilà، هنايا غلفتها مليح مليح ومباليتها وحطيتها تجويها وقيلا الزوج ولا حطيتها في ال four. وحنايا شتو العشاء déjà رانا نتعشاو مع bon المغرب راهو 5:30، تما كي نطولوا 6، 6:30. صافي شوفوا شحال درت لها وقت من قبل، درتها على نار قليله وخليتها طابت مليح من التحت، ومن بعد زدت لها مليح من الفوق، ومن بعد درتها نحيت لها كاع ال papier كي شفتها طابت وخليتها تتحمر. هنايا جبت زروديه، نقيتها، شللتها وقطعتها هنا بالطول. كيف كيف كان عندي ال courgette، وكيف كيف بالنسبة لل mangetout. ال mangetout ثاني كنت نقيتها من قبل ودرتهم à peu près نفس الطول باش يجوني هكا كي نحطهم يجوا شابين، يعني كي يكونوا نفس الطول. هنايا كيف كيف درت ال courgette، وكيما وريت لكم ال mangetout، درت كل وحده تغلي وحدها، ماشي تغلي تفور، فورت كل شيء وحده. وكي نفور ما نفورش مليح 100%، نخليهم يبقاو شغل نص طياب باش هكا كي نصوتيهم في المقله يزيدوا يطيبوا شوية. voilà، هنا رحت للمملحات، كنت déjà درت هذوك تاع la pâte feuilletée، وهنايا راح نزيد ندير كيما شفتوا هنايا جبت هذاك ال moule وقطعت على حسابه. bon انا ما نقدرش نابويي من يديا يا البنات، نتوما الا تقدروا ابويو قباله شغل تطبعوهم قباله. انا جبت الطابع الكبير اللي سييتو، يعني كانوا عندي زوج طوابع à peu près presque كيف كيف، المهم اللي يكون الجوانب تاعو منهم يجوا شوية طالعين. voilà، دهنت بالزيت وحطيتهم. وهنا شوفوا البنات طيبت كل شيء parce que هي من تحت هذيك déjà ال tortilla هي طايبه. تنجموا ديروها البنات بالديول، بصح لازم تدوبليو. voilà، يجوكم مقرمشين، ولا بصح وشنو لازم ينتكلوا le jour même، sinon يلواو. mais كيما انا لا لا، يعني حتى وغدا من داك صبحوا قعدوا شادين رواحهم. voilà، وصراحة يعني جربت تاع الديول، يجوا هادو شادين رواحهم في la forme احسن من تاع الديول. voilà، هنايا كنت راح ندير بسطيله في الحق، بصح من بعد خممت قلت البسطيله ما تجيش مع la soupe. voilà، وكانت معايا زهرة ربي يحفظها، des idées شغل كنا مع بعض، كل حاجة ديسيديتها انا وياها، que ce soit ال menu ولا la déco، كل شيء كانت معاونتني وكل شيء كانت فيه معايا حبه بحبه. يعني انا مش جر لي نحب زعما هكا ندي هكا افكار، زعما ماشي دائما افكاري اللي يكونوا ملاح، من ذاك يكونوا افكار تاع انسان واحد اخر، surtout الا كنتو متقاربين في الافكار ولا متقاربين في ال goût كيما نقولوا. voilà، انا درت الدجاج تاعي هذاك اللي كنت طيبته، قطعت هكا شوية des fromages من الفوق وزيد نرابيلو شوية باش تجيني هذيك البنه الله الله. voilà، ما درتلوش crème fraîche، تحبوا تزيدوا ديروا له نتوما crème fraîche ولا crème fromagère احسن واحسن باش يبقى لكم طري. انا اكتفيت غير بالفرماج فقط، زدت هنا من الفوق كيما من الداخل قسمت الموزاريل، بصح من الفوق درت الكوده واقيلا الله اعلم هذاك، المهم gouda، cheddar، gruyère كاع شابين. voilà، درت هنايا ال tomates cerises، تنجموا ديروها طيب من الاول ولا تحبوا تخلوها حتى من بعد، يعني تشبحوا بها مع الاخر. mais صراحة انا نحبها شغل كي تكون شوية هكا محمرة. voilà، وخليت جهة باش ندير فيها المعدنوس. هنا رايحين نروحوا للحشو اللي درنا به اللي نديروه داخل la pâte feuilletée. هنا عندي thon à l'huile، وهنايا عندي الفرماج. درت فرماج هكا الذايب هذا المذوب كيما نقولوا ال fromage fondu، وزدت معاه ال fromage râpé، زدت رابيت له شوية فرماج باش هكا يعطيني بنه و même يشد لي شوية هذيك، parce que ال thon شتو شغل ما صفيتوش مليح مليح من هذاك الزيت صافي، باش ما يبقاش سايل كيما نقولوا. voilà، هاي ليكم هنايا كيفاش يجوا هذوك الحبات يبانوك شغل coquillage. وهنايا كنت غليت البيض تاع السمان باش نديروها من الداخل تولي تبان لكم هكا كي اللؤلؤ. voilà، هذا هو ال principe اللي خدمت به. دوك نزيد ندير لكم الصورة الاصلية وقولوا لي est-ce que جبتها ولا ما جبتهاش، est-ce que قصتها ولا خطيتها كامل. المهم هذا توجد كاع اللي راكم تشوفوا فيه، بصح واحد les coulisses صراولي فيه ما نقدرش نقول لكم قداش. المهم ما كانش حاجة تجيب الساهل. شوفوا انتم راكم تشوفوا فيها كفيديو عادي وخلاص، تبان لكم ناديه راهي فرحانه، الدنيا هانيه، كلشي bien، كلشي، mais هي والله يا البنات غير واحد les coulisses راهم عند ربي، حتى البكاو بكيتو في هذا الفيديو. المهم خلوني حتى من بعد ونحكي لكم واش صرالي. كومونديت صوالح ما لحقونيش، قعدت نستنى ما جاونيش. المهم توشتو colis يبعثوه لي يبقى 15 يوم في مكتب التوصيل ما يجيش، 15 يوم اللي بحثوه. تخيلوا جاز النهار هذاك le 20 ما كانش، غدا من ذاك ما كانش، غير غد من ذاك ما كانش. ايا اضطريت رحت عاود شريت كاع من دار وجديد وهكا. المهم الفايدة والحاصل، شفتوا كيفاش درت لهم هذوك الحبات تاع البيض، ما درت فيه ni معدنوس ni والو، خاطر هذاك ال coquillage ولا هذاك الاخر ما يجي فيه والو à part هذيك الحوته ولا الحيبه اللي كنت تكون لداخل فقط. voilà، حتى جبت ال soupe تاعي درت فيها نحيت، شوفوا الدجاج هنا ما نحيتوش البنات، خليته لداخل، رحيتو لداخل، نحيت له غير العظم تاعو تاع الصدر تاع الدجاج فقط ونحيته ورجعته للداخل. هنا رحيت كلشي مع بعض، زدت معاه portion تاع واحد تاع فرماج مربع وزيد معاه ال crème fraîche، نميكسي كلشي ونعاودو نحطو فوق النار يتقلى. هنايا ما درت له ni معدنوس ni والو. وهنا كيما كنتو تشوفوا الخضرة كاملة راني فورتها، راني نوري لكم بالحاجه. فورت الموشتو، زدت فورت الزروديه، دوك نزيدو نفور ال courgettes ومن بعد نصوتيهم في مقلة مع الملح، plutôt مع الثوم والقارص والمعدنوس اكيد. voilà، هذا ما كان. نروحو هنايا للطبق تاع الاجبان هذاك. voilà، هنايا جبت هذا نفسه تاع اللي مرة ندير فيه les fromages. هنا درت ال pâté ولا plutôt ال poulet fumé. هنا البنات هنا هاد le plat هذا ديروا فيه الفرامج اللي يكون عندكم ولا المملحات اللي يكون عندكم، مش ما تتقيدوش بواش عندي انا. هذا الفرماج تاع الثوم الاسود شريته المرة اللي فاتت، تعجبني، عاود شريت منه، شريته من عند شميسو. على بالي بلي كامل دوك تسقسوا منين شريته، من عند شميسو. انا اصلا هذو les fromages وصوالح نشريهم من عند شميسو خاطر يدير فيهم des promotions هبال، كيما ال gruyère كان يدير وقيله 200 الف، راهو داير له وقيله 149، الله اعلم. المهم عنده des promotions بزاف شابين، كل ما نطلع ونكون نقضي ولا نده ما عنده نشري هادو الفرامج، خاطركم تعرفوا les gratins، les soufflés، les pizzas، هاد الصوالح كامل نديرو فيهم. voilà، هنايا درت ال pâté، plutôt ال poulet fumé هذاك، درت الكامونبير، درت المهم الفرامج اللي يكونوا عندكم، نزيد ندير des tomates، ندير البيض تاع السمان هذاك اللي بقى لي. المهم نتوما قلت لكم دائما نقول لكم التزيين ديروا الشيء اللي تحبوه، زعما ما تتقيدوش بالحاجة اللي نكون انا درتها déjà من قبل. même ال camembert البنات شريته من عنده هذاك هكا يبيعوا، شتو تحبوا تشرو هذيك الكبيره، تحبوا تشرو بالميزان، يعني يقسم لكم قيس واش تحبوا نتوما. زدت معاها زيتون، cornichons، فلفل مرقد، وزدت معاها هذاك ال biscuit salé، voilà هذاك تاع تشوك. voilà، ديروا المكسرات اللي يكون عندكم، جوز ولا لوز ولا هكا هذوك les fruits secs، برقوقه ومشمش ولا المهم هاد الحاجات زعما تلعب على العين وحاجه شغل على ال visuel. voilà، هما كاع فايده كيما نقولوا، surtout les fruits secs ولا les concassés، وانتم ديروا شي اللي يكون عندكم. voilà، درت لهم هكا هذوك les pics باش هكا كل واحد يرفد كيما يحب. voilà، وهذه هي. كان هذا الاخر تاعي. هنا حوست على الجوز ما عنديش، صرت بلي ما عنديش، درت لهم من هذا الملح تاع اللي مرفا ناكلوه العادي هذاك اللي نجوزو به لاتاي، درتو لهم هكا من الفوق. بصح اللوز كان عندي، درت له حفيره هكا صغيرة تاع اللوز. هنايا جيت للشلاضه كيف كيف. هنا كنت درت، هنا ما ديروش على اليدين وهذيك la plume حكايتهم حكايه. المهم لبست كي الشاطره وسقمت، من بعد فكرت باللي ما صوتيتش les légumes هذوك اللي درتهم. لبست وسقمت كي الشاطره، هنا درت غير الشلاضه. رحت التهيت بروحي انا، دوشت الله الله وسقمت. ومن بعد عادة تفكرت بلي ما درتش الشلاضه، رحت للشلاضه. وحنا ثاني même la robe كنت commandيت من قبل، قلت لكم هي اللي درتها بيا، كنت على جال اللي اجلت. Normalement c'était prévu نديرها le jour même، mais الله غالب تاجلت كاع على جال هذيك la robe. Commandيت une robe هكا تاع léopard اللي تجي فيها هكا la plume هكا في les manches تاعها، mais ما لحقتنيش. النهار الاول، الزوج، الثالث، درت ال retard قريب قيل سمانه. اضطريت اني نخرج ونشري من برا جبه. انا اللي commandيتها une robe اللي تجي cintrée كلشي، كي ما صبتش رحت شريتها من برا. المهم هذوك les idées اللي كانوا في راسي من قبل، قعدت نهضر مع حباباتي ونقول لهم كان من قبل كنت ناوية كذا وما صدقتش وما كذاش. قالوا لي: ناديه، انت علاش راكي تسناي وصارعه راسك وم dérangée؟ روحي خرجي شري، انت كيما قال واحد خسرتي خسرتي، alors روحي شري برا. اي رحت شريتها، والجبه شوفوا جات بزاف شابه، بزاف شابه، احسن من اللي كنت متخيله. المهم شريتها غير 200,000، وشريت لها متر ولا نص متر فقط تاع la plume، ودرتها لها في اليدين، خيطتها غير هكا بيدي، جات تحفه، جات تحفه. وهذوك les ongles اللي راكم تشوفوا فيهم des faux ongles، اول مرة في حياتي نستعملهم. انا مانيش كاع le type، شفت ظفرتي كاع d'habitude شابين وكل شيء، باخر مرة مع هذاك الحكان وهذاك الاخر طاروا كاع وتكسروا كاع. اما انا قلت والله نعاود ن commandيهم، jamais commandيتهم، mais هذه المرة نسيي testيهم. Commandيتهم من عند وحده، دوك نخلي لكم الرابط تاعها ثاني. البنات شريتهم دراهمية، غير راح نوريها لكم parce que صح خدمتهم لي شابين وكيما كنت حابة انا. Voilà، شفتو هذاك le plaid اللي c'était prévu نرميه على الفراش ما جانيش، صافي رحت درت هذاك اللي كان درتو كيما chemin de table. وهنايا هذا الزوج هادو les sets de table ثاني كنت commandيتهم مع la robe، eh ben ما لحقونيش. رحت شريت قماش من دار جديد وعاودت ديتو الخياطه، و finalement صدقت بلي زعما ماهيش خياطة professionnelle، زعما شغل هذوك الخياطات اللي يكفوا فقط، كيما نقولوا شغل انا ضيق الوقت عطيتهم لها، عطيت لها حاجات تكفهم لي، قلت لها زيدي خدمي لي هذو، ووريت لها الموديل على اساس انه دير لهم بزاف هذاك التشرشيف، mais هي درت لهم شغل à peine غير شوية شويه، وخيطت لي هذوك les jetés وسطات بيه. بصح هكاك وسلكتني الحمد لله. هذوك درت المغارف، درت لهم هكاك حاشية روج، زدت même واسمو طراشن ثاني، هذوك شريتهم البنات، طراشن شريتهم واجدين صراحة وشغل مكفين وكل شيء، ماشي قماش ولا هكاك شريتهم. و voilà، هنايا كملنا وجينا نحطو la table تاعنا. هام ليكم هذاك الاخر تاع البلاطو تاع الاجباد، هذيك ال coquillages salés، ال César، la salade César، les légumes هذوك sautés، وكيف كيف هذوك شغل des tartelettes ولا des quiches ولا اللي برك. قلت لكم la pâte ما درتش pâte sablée ولا درت غير بالخبز تاع التورتيليا. يعني حاجات des fois والله غير يسلكوك، ديري هكا بزاف افكار وبزاف حاجات تسهل عليك. Voilà، au lieu ال pâte sablée وكل شيء وتبقاي ت former في هذوك les moules وكل شيء، درتهم هكا في هذوك les moules تاع ال madeleine. Voilà، كملنا هنايا ونروحو نجيبو البلاطو تاع المحبر اللي كنا درناه. Voilà، هاوليكم هنايا حليت له بالفوق، زاد حمر شوية ورشيت له هكا رشه تاع معدنوس، ودوك automatiquement زيد معاه القارص. وهذه هي هنا الخضرة كيما sautيتها، ما صورتها لكمش البنات. قلت لكم بقلا ديروا فيها شوية زبدة وشوية وديروا الخضرة تاعكم وزيدوا râpiو لها سنينه تاع الثوم وشوية قارص وشوية معدنوس، وبقاو تحركوا، ماشي بالمغرفه، غير بالمقله هكا وتحركوا. Voilà، وهذا ما كان. زدت لها tomates cerises بالفوق ورشه تاع معدنوس وسلطة بي. نعاودو نرجعو la table هنايا ثاني كيف نديرو les pochoirs ولا les chandeliers ولا اللي عندكم حبيتو هكا، هذيك اللي تجي مع بعض فيها خمسة ستة ولا تحبوا ديروا هكا. المهم نلعبوا شوية قلت لكم على ال visuel. وهذه هي كانت la déco تاع الحفله، وهذا كان يوم الحفله. ان شاء الله يكون عجبكم. شوفوا، انا juste pour نتقاسم معكم هكا des idées. على بالي بلي مانيش وحدي، كامل الناس يحبوا يديروا هكا منين داك، يعني ماشي شرط غير في عيد زواج ولا، تنجمي ديري هكا منين داك تكون عندك هكا سهره رومانسية غير زعما غير بينك وبين الزوج. قلت لكم انا في ذاك النهار، في نفس اليوم، يعني في نفس اليوم تاع عيد زواجي، في ذاك النهار كان بالحق يكون قلت لكم لا تاع les sets de table، لا تاع la robe، لا تاع. المهم démoralisيت وكاع. بعد قال لي الزوج، قال لي لا لا، نخرجوا نتعشاو برا ومن بعد كي تحبي ديري شغل حاجه. ما كنت وريت له والو، برك قلت له commandيت حاجات وما لحقونيش، وما كانش عارف كاع واش راني ندير ولا واش راني نخلط ولا. المهم. برك سمع كلمة la plume، قال لي شنو هاد ال plume، ومن بعد ولا يقول لي نروحو نشوفو كاش دجاجه نتفوها وصاي. المهم سمعني نحكي انا زهره ولا نقول لها وكان ما نصيبوش ولو كان هكذا ولو كان هكذا، mais والله غير جازت très très bien. صح تقلقت parce que ما درتهاش في نفس اليوم، وانا d'habitude شغل نعيش نهار بنهارو، بصح شغل هكا والله غير جازت حلوه. وكانت قالت لي من قبل ساره، قالت لي ناديه وعلاش تعيي روحك اختي، وعلاش تعبي روحك، وعلاش ما تروحيش تتعشي برا؟ قلت لها انا نحب هاد الصوالح، نحبهم في داري، زعما شغل حاجة هكا romantique وكاع نحبها في داري، malgré que منين داك يخرجني وراني تقاسمت معكم شحال من مره، بصح هاد الحاجات نحبهم في الدار احسن، نحب انا نتعب عليهم وانا نوجدهم. ما باليش نتوما كيفي، معليش قولوا لي الشاقيه، قولوا لي علاش انت ما كيش كيما الناس، قولوا واش تحبوا، mais انا هكا دايره، الله غالب، الواحد ما تنجموش تبدلوا له العقلية تاعو. هاد الحاجات نحبهم في الدار. قولوا لي علاش ما تشريش بيسكوي من برا تروحي تخدميه انت وتعبي روحك عليه؟ هكا نحب كل حاجة صنع بحب، نحب نخدم حاجتي وحدي ونحب ندير حاجتي وحدي، وشو مش عارفه نتعب عليها صح وتعيني صح. شوفوا نتعب عليها كي نطيبها، كي نخدمها وكي نطيبها وكي نصورها وكي نحطها وكي نرفدها هذيك، en parlons pas. déjà راكم تشوفوا واش معناها هذوك الكوزينة راهي مقلبه، الماعن تاع la pâtisserie وحدها وتاع الطياب وحده وتاع الماكلة وحده وتاع ال dessert وحده وتاع، بصح هكاك والله يا البنات حاجة سبحان الله هكا تعبني وكذا، بصح نحب الحلاوة تاعها هي في هذا التعب تاعها. وكل واحد وكما قال واحد وعقليته كل واحد. المهم شوفوا درت الظفرتين هذو، قلت لكم حتى درت هذوك les faux ongles، ومن بعد تكاكات ناديه بلي ما صوتاتش الخضرة، وليت بالريش تاعي في الكوزينة بالمقله ونصوتي، وكان نقول لكم وسخنوا لي هذوك les plumes، كاين لي شغل هكا شوية à peine ذابوا حرقوا لي يديا. المهم شوفوا والله كاين حاجات ما شفتوهمش، صح والله غير نحب نتقاسم معكم شي صوالح اللي زعما حتى ما شفتوهمش نتوما بعينيكم، بصح انا مت عليهم في ديك الدقيقة شغل تقلقت وكاع. وشوفوا قلقوني هذوك les faux ongles كثر مانيش موالفه بهم يا خاوتي. منا نقول لكم اللي jamais استعملتهم ونقولها شوفي ملاح مش للشباح برك، بالاكي شوفي حتى كي تخدمي كل شيء وتكملي كل شيء باش عاد ديريهم. وكي درتهم ارواحهم نتوما وما رفدوا لي هذيك المايده، ما نجمش نخدم بهم كاع، كنت حاجة ماهيش تاعك سبحان الله. شوفوا ربي واش عاطينا، والله كاين شي حاجات ربي دايرهم لنا برك حنا نحبوا نزيدوا عليها، والله هاني قلتها لكم من الاخر، والله غير نزيدوا عليها. شغل انا قلت دوكا مع الشغل وهكا ومن بعد vernis وديري شغل ال thème تاع léopard في ظفرتيك وكاع، ايا قلت شغل كنت حابة حاجة شابه وكنت حابة نخرج من المألوف، mais ماشي des fois ما تقيسيهاش. المهم انا داك شغل كملت كاع شغلي ورحت دوشت، جبت شعري وسقمت بين مرة، لبست وماكييت وكلش ودرت les faux ongles، ما تفكرت بو عليا والخضره شكون اللي صوتيها. المهم وكي كنت نصوتي فيها انقلبت عليا المقله، علاش؟ اللي طارت وحدها وحدها. لو كان شافوني من قبل، شافوني ناس نقول لك عينوني، ما شافوني ما حتى حاجه، وحدي في الكوزينة من ضربه مع روحي. المهم المقله صوتيت الاولى، ال deuxième انا جيت ندير لها هكا وهي تنقلب المقله وطيح. واش نقول لكم كي شو كي باش نرياجي، رياجيتها كرفتها بيدي وهي سخونه، صبحت هي كامل تشلفطوا، واش نقول لكم. المهم واحد les coulisses خسارة ما صورتهمش والله، غير ان شاء الله باذن الله وعد من نولفو كي ندير كاش حاجة ويصراو لي هاد الصوالح والله غير نصورهم باش تشبعوا ضحك. اليوم حكيت لكم برك، déjà دوكا كي راني نتفكر فيهم راني ميته بالضحك. المهم ان شاء الله ربي يجعل دائما اياماتنا هكا. في ديك الدقيقة ولا غير كنت مقلقه، ما ديروش على الدقيقة اللي راني نضحك فيها، في ديك الدقيقة كنت ما نضويش كنت الدورة دور ربي. وكي دوكا كي راني نحكي لكم راني نتفكر كيفاش كنت بهذيك بهذوك الريش وانا ندور في الكوزينة ونصوتي في الخضايا خاوتي، واش نقول لكم. المهم ما رانيش انا تاع les faux ongles، ما راني تاع والو، انا مرا تاع دار تاع بصح وصحيح، كونفيرميت هاد المره. لا لا صح، نحب نتهلا في روحي، راكم تعرفوني شفتوني هذاك ال bouquet de fleurs كان جابوا لي الزوج في نفس اليوم، ربي يحفظه ويخليه لي تاج فوق راسي يا رب، ويطول عمره ويعطيه الصحة ويعطيه ان شاء الله يرزقه ربي قد ما بخلش عليا وقد ما يحب يفرحني وقد ما ان شاء الله يا ربي ربي يعطيه من كل خير يا رب العالمين. voilà هاي لكم هنا ال coquillage كيفاش جات شابه، ما تقولوليش لا لا. هذو هما كانوا الوصفات اللي كنت درتهم كاع، وهاني وريت لكم les faux ongles صنع يديا وحياه يديا. حنقول لكم بلي هذو كامل خدمتهم هاد اليدين اللي راكم تشوفوا فيهم، زعما فيهم les faux ongles، اللي يشوفهم يقول الله الله، زعما ما خدمتش راهي شرات برك. mais انا كل حاجة خدمتها والحمد لله ربي قدرني وخدمت كل حاجة بحب، وكل حاجة خدمتها تعبت عليها واستحليتها وكوتيتها وكل شيء. هذه هي خياتي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم les plats. شوفوا هنا déjà من برا راهو يبانوا بلي يشهيو، وصح جاو يشهيو، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله يا رب العالمين. شوفوا كي تشرو من برا صح تجيكم سهلة وهكا وكاع، بصح في البنه وفي الحلاوة والله ما كيما تاع الدار. تخدموا كل حاجة بيدكم، كل حاجة تجيكم كيما يحب خاطركم، يعني تخدموها كيما تحبوا انتوما. voilà. وثاني حاجة شغل في الدار خير مستورة مع ولادي. على بالي دوك تقولوا لي ناديه ولادك وراهي، كيما كل عام تسقسوا لي ناديه ولادك وراهم. هاكم شفتوا صابرين الله تحط معايا عادي برك، صورت لكم هكا زوج، بصح من بعد جابوا كاع طباسهم وقعدوا معنا. باه ما نكذب على خياتي، ما كلاو في الكوزينة، ما عندي طابله في الكوزينة، الطابله جبتها انا للصالون، كلاو معايا وليداتي والحمد لله يا رب. ندير لكم هكا pourvu que زعما نخدم لكم هكا فيديوهات شابين و les photos يخرجوا شابين تاع انستغرام وتاع الاخر، mais والله غير ولادي كلاو معايا، تعشاو معايا، وانا حنهرب انا من ولادي خافتي. انا ما كانتش حتى حاجة تحلى لي بلا ولادي. شكون وحده تحب دير حاجة هكا بلا ما يكونوا فيها ولادها؟ صح منين داكا كندير حاجات déjà كيما شفتوني كي تجي شتا قلت لكم تجي القراية وكاع ما نخليهمش هما يسهروا معنا في الليل، يتعشاو ياكلوا حبيبه فاكهة ويروحوا يرقدوا، ومن بعد نكمل انا والزوج تاعي نتفرجوا هكا حلقات ولا des films ولا اشرطه ولا صافي نديروا هكا سهره يا ربي كاس لاتاي ولا des fois فنجان قهوة ولا كل مرة وكيفاش. بصح منين داك مليح الواحد هكا يبدل الجو وهكا يدير قاعدة هو والزوج، ولا زعما اللي يكون عندها يماها وين تحط ولادها ولا تبعت ولادها ودير هكا سهره رومانسية عادي ما فيها والو. mais انا comme على بالكم بلي ما كاش وين نخلي ولادي، نحب ولادي معايا صراحة. الحمد لله ربي يخليني ليهم ويخليهم ليا يا ربي، ويطول عمري ان شاء الله ونفرح بهم انا وياكم خياتي كامل اللي راكم تسمعوا فيا، واللي ما عندهاش ان شاء الله ربي يعمر حجرها ان شاء الله عاجلا غير اجل يا رب العالمين. voilà هاوليكم كنت درت هذاك ال rideau تاع lumineux و voilà، وهاي لكم هنايا هذا هو كان عشانا هنايا. شوفوا صورت لكم مقتطفات فقط، قلت لكم بلي من بعد جبت طباسه تاع ولادي وكلاو معانا وصلتك يا النبي الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هذوك اليدين المعجبين واش صرا فيهم في ذاك النهار؟ شوية متشلفطين شوية مسقمين، من برا يبانوا لكم مسقمين والله اللهم الداخل كانوا كاع شلافط. حتى وليت ندير في les glaçons وهذه هي وهذا هو والحمد لله. المهم هذيك هذا كان العشاء، ودوك نديكم نوري نبريباريو مع بعض ال table تاع السهرة. في الحقيقة انا والله كنت ناوية ندير من قبل، زعما من قبل نشبح السهرة منا والاخر منا، ومن بعد قلت لا لا شغل كان راح الحال، وقلت لكم الايامات تاع الشتا يجوا شوية قصار وولادي يقراو déjà فترة تاع فروض وكل شيء، شغل ما كانش عندي وقت مليح. صافي قلت لا نحط لهم العشاء يتعشاو ويروحوا يرقدوا، من بعد انا نوجد السهرة في غرضي، يكونوا يروحوا زعما وجدوا دوزانهم خملوا دوزانهم وكاع le temps اللي انا نحط السهرة تاعي. ومن بعد حطيت السهرة قسمنا كيف كيف، ذاقوا معايا la tarte وراحوا هما رقدوا، وحنا كملنا زعما من موراها الحلقة تاعنا عادي. وهذه هي. هنا كيما شفتوا ثاني درت هذيك la nappe تاع ال tigre، زدت معاه هذوك les sets de table كنت شريتهم 50,000 الوحدة، حتى شريتهم من قبل. les torchons نحيتهم من الفوق وحطيتهم لتحت عادي. voilà تقدروا ديروهم هما كيما تقدروا ديروا بهم اي حاجة، تقدروا ديروا des papiers normal وتديروهم forme cœur كيما ما نشبح معاكم. mais هاد المرة لا تعبت بزاف صراحة، و surtout من يدي قلت لكم كي درت لهم هكاك شغل حرقتهم، سييت نعاود ندير les torchons هكذاك وصايي. وهذوك les jetés كيما شفتوا في النهار كنت مفرشتهم في البيت، وفي السهرة درتهم هنايا باش يلعبوا لي على ال visuel، قلت لكم باش تجي هكا اللمسة ولا هذيك la touche ال rouge. voilà درت هنايا des assiettes des fourchettes، وزدت معاهم الكيسان، وزدت معاهم des verrines هكا فيهم les concassés مع les chocolats اللي كانوا لحقوني، والموس هذاك اللي نقطعوا به اللي نرفدوا به وكل شيء. حطيت هاد المرة درت لكم الفيديو بالتفصيل، مالف ندير لكم شغل هكا نسرع بزاف الفيديو، حتى شحال من وحده تقول لي ناديه علاش ما ديريناش الفيديو يتمشى بالعقل باش هكا ندو افكار. انا تباني بلي نسرع لكم الفيديو باش تدوا الفكرة فقط وانتم تديروا كيما تحبوا، mais صدت بلي بزاف اخواتي يقولوا لي ناديه علاش تسرعيه بزاف، au point des fois ما نفهموش واش راكي ديري. شوفوا البوكي تاع ال fleurs هنايا كيفاش تاع les chocolats كيفاش كان معمر. وواقف وشباب والله الله. وبلا كي صورت لكم شفتوا الله غالب، قلت لكم des fois même هذا تاع les dattes fourrées، وهاوليكم ثاني هذاك تاع ال chocolat ال carré، هذوك اللي درتهم individuels، هذوك التوزيعات ما حطيتهمش، déjà كنت عطيت منهم لولادي كلاو منهم قبل ما يروحوا يرقدوا. هذاك البوكي خليتوه هكاك برك، من بعد ذقتو منه انا والزوج، رائع يعني والله غير يهبل. قالوا لي ولادي ماما شباب، mais je m'attendais pas بهذاك le goût اللي ذقتو رائع. voilà، même هذوك les verrines البنات درت لهم هكا حاشية روج من تحتها، les bougeoirs كاع درت لهم هذيك la touche rouge باش يبانوا يعني شابين. voilà، وهذه هي. هنا حطيت الفاكهة تاعي وحطيت البسكوي اللي كنت خدمته انا ولا la tarte اللي كنت خدمتها انا، وهذه هي والحمد لله. كلشي جا شباب، كلشي. دوك نتوما عطوني رايكم، انا نحكي لكم على le goût، والله كلشي جا رائع، que ce soit العشاء ولا برك العشاء. انا ولادي شوية ما عندهم حاجة في هذوك les légumes sautés، شغل خرجوا غير من راسي، اكليتهم انا والزوج، mais هما كلاو هذيك البطاطا اللي كنت درتها مع المحمر، وكلاو هذوك les salés وكل شيء. اما les légumes قلت لكم خرجوا من ظهري، كليتهم غير انا، même الزوج كلا معايا نهار الاول، بصح راكم تعرفوا الرجال يعني ما يحبوش ياكلوا ويعاودوا، mais حنا النساء هذه هي، تغيظك اللقمة الا ترميها صافي. ولا غير كليتهم انا، تعشيتهم وفطرتهم غدا من ذاك وزدت تعشيتهم. هايا باش نقول لكم درت انا بانت لي بلي quantité زعما زوج حبات، ثلاثة حبات زروديه، زوج حبات courgettes، شوية تاع الاخر. قلت انا mais شفتو كي يتسوطاو يولوا يبانوا غير قلال، mais finalement والله ما كلاو بزاف، parce que علاه كانت كاينه la soupe و les salés، فهمتوا؟ c'est pour ça قعدت لي هذيك الخضرة، بصح غير كليتها هكاك ومرميتها ما والو، والحمد لله على النعمة. ها ليكم la tarte، انا درت لها الشمع. كنت شغل من قبل كنت حابة نزينها هكا في ال pourtour منا ومنا ب la chantilly، من بعد طلعت هبطت قلت لا لا، déjà فيها من داخل، وانا مانيش كاع le type تاع اللي نحب هذوك les crèmes، والله ما نحبهم، تامنوا بلي من داخل ونقص منهم ال max، شغل ما نحبهمش بزاف، من كون نصيب كاع ناكلها غير هي وحدها، لازم تكون فيها هذيك ال touche تاع la crème، بصح تكون هكا قليله، ما نحبهاش تكون بزاف، mais باش تصوريها وتجيك طالعه شابه وكلشي لازم ديري فيها بالطبع. ولادي لا لا، ما ينحوا منها والو، déjà انا اللي نحيهم ياكلوه، mais انا كون نصيب تجي فيها هكا touche خفيفة فقط. voilà، هاليكم هنايا فرغنا jus، وهذه هي كانت السهره، وجدت كلش معاكم خطوة بخطوه. وهذه هي، الريش هذاك راه داير حاله، راه طاير من كل جهة الطريق خدام من ذاك. شوفوا كنا سهرنا وعييت، كنت النهار كامل وانا واقفه، كملت وسكنت، من بعد رحت ديت الماعن حطيتهم في l'évier، قلبت عليهم البسيله وخليتهم، قلت والله ما نمسهم حتى غدوه ان شاء الله يفرج عليهم ربي. الصباح كي نضت نحيت هذوك les faux ongles وبديت مع هذيك الدنيا غير بالعقل بالعقل الماعن، ومن بعد رفدت الدنيا في الصالون، aspiré ت، عاود حاشاكم مسحت، عاود رجعت الفراش، وعاود رجعت هذوك الماعن اللي غسلتهم كي نشفوا عاود رجعتهم لبلايصهم. المهم دردبه كبيرة، بصح حلاوتها في هذا التعب تاعها. قلت لكم التعب ما يجيش غير في الاول برك، زعما راكم خدمتوا صاي، التعب راح يجيكم من الاول ومن التالي، surtout من التالي. من الاول تكوني متحفزه وتكوني الله الله، بصح مع التالي كي تحطي هذوك الطباسه كامل يا تولي تقولي انا وش داني، انا وش داني. المهم الحمد لله. شوفوا كنت كل حاجة même كنت في الكوزينة اللي نخدمها نغسلها، زعما اللي الماعون اللي كمل نغسلو باش ما يتراكموش عليا. بصح من بعد هذوك تاع اللي حطينا اللي كلينا فيهم وكل شيء، هذو كامل قعدوا، قلت لكم قلبت عليهم الباسينه، حطيتهم في l'évier، قلبت عليهم الباسينه، عجزت حتى ندخلهم lave-vaisselle، قلت الغدوه ان شاء الله يفرج عليهم ربي، ما نخلط فيهم ما نحوس عليهم ما والو. وهذه هي، انا درت شمع وخلاص، ماشي بعدد السنين، ان شاء الله السنين دايمه يا رب، ان شاء الله يا ربي حتى كامل نشيخوا على مخده واحدة، ماشي غير انا même نتوما خياتي، ان شاء الله ربي يهني كل وحده في بيوتها. شوفوا انا نقول لكم واحد الحاجة اللي بالك نتوما في بالكم كي تشوفوا هكا تبان لكم باللي رانا عايشين غير la belle vie، la vie en rose، ماهيش la vie en rose، دائما يكونوا كاينين مشاكل، يكونوا كاينين هكا des hauts et des bas. دائما نقول لكم والله ما قلعت الكرلاجه وخرجت انا ثاني فت على محاين كبار، والحمد لله. هذه هي الدنيا، منين ذاك مليحة منين ذاك دنيا، منين ذاك جازوا عليا اوقات وكنصيب نحيهم نمحيهم من حياتي، وبصح من بعد نطلع نهبط ونقول لا لا علموني، كانوا دروس وعلموني، تعلمت بزاف في حياتي من شي حاجات والله هكا يبانوا بلي ساهلين تافهين وكاع، بصح والله غير جوزت منهم محاين والحمد لله، الحمد لله على هاد الساعة. des fois هكا تكوني مليحة، des fois ما تكونيش، des fois المهم كل نهار وبركته. كيما قالت ماما الله يرحمها، المصارن في الكرش ويتخلطوا، ماشي حتى البنادم. des fois هكا تكونوا متفاهمين، des fois هكا تجي حاجة. تختلفوا في الاراء، des fois ما تعرفيش الطريقة انت اللي تفهمي بها، des fois هو ثاني كيف كيف يكون حاجة زعما ماهيش عجبته وما يلقاش كيفاش يفهمك ب sa manière. يعني كل واحد عقليته، كل واحد منين ذاك قلت لكم هكا حتى نتخابشوا، منين ذاك كان منين ذاك نتناطحوا، منين ذاك نتحابوا، منين ذاك، وهذه هي الدنيا. ما قلت لكم ما كانش ماهيش la vie en rose، دائما كاين مشاكل في الدار ودائما كاين الاخر، والحمد لله يعني ماهيش حاجة bizarre ولا حاجة. donc رانا عايشين مع بعض، donc ماشي دائما نكونوا متفاهمين على حاجة واحدة. هو ساعات تكون عنده هكا point de vue، ساعات انا تكون عندي point de vue، ساعات كل واحد وكيفاش. المهم ماشي دائما الواحد يكون عايش la belle vie. هذه اللي حبيت نقولها لكم، كي تشوفوا هكا ما تخلعكمش تبان لكم باللي ناديه راهي عايشه سعيدة، والله والو، والله غير des fois كيصراو لي مشاكل وهكا نتحط في واحد المواقف، ومن بعد نقول الحمد لله ونعل بليس ونقول هذه هي حياتي، ولازم نرضى بالشيء اللي كتبه ربي، ماشي غير المليح، الحياة فيها المليح وفيها الدوني. ما مع يماك وباباك هكا كي كنتي مع يماك وباباك والديك اللي ما كان من عز منهم غير ربي سبحانه، وثاني كانوا يصراو لك هكا معاهم حاجات، des fois يكونوا هكا مشاكل، des fois يكونوا même كيف كيف مع ولادك، مع الخاوه، مع المهم ماشي دائما نكونوا مهنيين. mais الحمد لله، نسال الله ان شاء الله يا ربي اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. وهذه هي، الله يديم المحبة والله يديم العشرة والله يديم الالفة والمودة وكل شيء يا رب العالمين. وهذه هي كانت الحفلة تاع ناديه، صرعتكم قعدت معكم واحد الساعة ما باليش. شوفوا والله غير كنت حابة نقسموا، ما نكذبش عليكم، كنت حابة ندير الاجواء الحفلة وحدهم ومن بعد ندير لكم les recettes وحدهم، mais قلت لكم كي درت الفوتو كامل قالوا لي لا لا ناديه ديري لنا، انا حابين نشوفوا كل شيء شغل بال détail وكل شيء مع بعض، واصلا ما تحرقيش الفيديو parce que واحد ينشف وواحد لا لا. اما انا اخترت انه ندير لكم سامحوني، اخترت ندير الفيديو كامل في شغل في جزء واحد، يعني ما نقسموش على زوج اجزاء. و voilà، وهذه هي وهذا هو. ان شاء الله ربي يهني كل وحده، الاخوات اللي مازالوا ما تزوجوش ان شاء الله ربي يرزقهم برنوس الستر، وان شاء الله يجعلهم دائما فرحانين، واللي راهم متزوجات ان شاء الله دائما ربي يهنيكم. وهذه هي، كل وحده راهي عندها حاجة ناقصه في حياتها ان شاء الله ربي يكملها لها ويكملها بها. كاين اخوات ما عندهمش دراري، كاين اخوات، كل وحده راهي عندها حاجة ناقصتها، الكمال لله. كاين اللي عندها كل شيء وما هيش مهنية، كاين اللي اش نقول لكم غير الصحة والعافية. ان شاء الله ربي يدوم الهنا ويرزقنا الصحة والعافية وراحة البال، خاصة راحة البال. هذا واش نقول لكم خياتي. هاي لكم هنايا بعد ما قسمتها حطيتها في، حبيت نوري لكم هكا كيفاش جات من الداخل. voilà شوفوا جات روعه بسم الله ما شاء الله. شوفوا من غير اللي طالعه هنا ما قسمتهاش مليح الاولى، من غير اللي طالعه ومن غير هذه ومن غير هذه، les goûts différents اللي كاين لداخل، كل طبقه فيها goût معين. والله يا البنات غير جات بزاف شابه رائعة. والحلاوه قلت لكم ما كانتش حلوة بزاف parce que la chantilly قلت لكم خدمتها بالفرماج بهذاك ال petit suisse، جات شغل ما جاتش حلوة بزاف اللي تقهم، malgré فيها هذوك المعاجن وكل شيء، بصح جات روعه. واللي زادت وسطها هذيك تاع قلت لكم الطحينه اللي درتها من الفوق، ثاني زادت نقصت ضربت كاع ذاك السكر في ال moins un، شغل جات روعه. voilà هاي لكم هنا ذقت قدامكم من ب la louche. voilà هنا هاي لكم هنايا les chocolats اللي بعثت لي، قلت لكم بزاف شابه وبزاف رائعة، يعطيك الصحة. والله يا البنات غير ما شاء الله، اللي عندهم عراس، اللي عندهم سبايب، اللي ما تنساوش تخبيو وتقارديو هاد l'adresse، surtout ال bouquet. انا هذاك الدليل العقل والله غير شوفوا هكا غاضني، تامنوا والله tellement غاضني حتى تبريزيت البارح في الليل كي كنت ندير في المونتاج، قلت شوفي كيفاش ما صورتوش مليح وكيفاش ما فقدتش التليفون est-ce que راهو يصور ولا لا. شغل على جال ال problème تاع stockage نحبس منين داك ندير pause كي نكون راح ندير كاش حاجة ولا ندير pause ونقول دوك كي نرجع نعاود نطلقو ننساه. voilà شوفوا الظفرتين، شوفوا هذو لي الظفرتين الشبوب هذا كاع كان ظفرتين، بصح انا ما حملتهمش، تقلقوني يا خوتي. انا ركبتهم وبعيد الشر الدنيا دارت بيا، ما حملتهمش تامنوا، ما حملتهمش، ما جيت نصور بيهم بالسيف بالسيف، خليتهم غدا من ذاك شربت بيهم قهوة برك، صورت بيهم قهوة ومن بعد نحيتهم. ça y est رحت غسلت الماعن درت بيهم كلش باش يتنحاو لي parce que كشغل كانوا يطيروا. اضطريت نزيد لهم شوية Pattex. صافي بعد قعدت نغسل في الماعن بالماء سخون، قلت باش هكا باش يتنحاو لي، نحيتهم وتهنيت منهم. هما صح شابين، قلت لكم على الرؤية روعه، visuel روعه، بصح حاجة تاع تخدمي بهم ولا خطا خطا. وحده كي حالتها كيما حالتي هكا بدراري وكاع خطا، لازم نديرهم كيما نقولوا عرس ولا سبه ولا voilà. شوفوا هنايا قلت لكم ذقتها الشوكولا تاعها تهبل، والله jamais ذقت الشوكولا كيما تاعها اطلاقا، راني نحلف لكم فيه والله ما كانش حاجة تضطرني، بصح خدمت لي حاجة بالطبع يعطيك الصحة. وكيما كيما نقولوا اتقنتي على قد اتقانك، على قد محبتك، على قد تحسيها تخدم، تحسوها من الناس اللي تخدم بحب ماشي لعب. خدمتها يعني ما شاء الله، ربي يعطيك ويمنيك ويجعلها آية الرزق يا رب العالمين، ويرزقك من حيث تحتسبين ولا تحتسبين. كيف كيف ايبيروم ربي يحفظكم و merci beaucoup، team رائع، احسن من افضل من رائع. Surtout الاخت مولات الشي مولات la page، انسانه ما شاء الله حلوة، سكر عسل يقطر وهذا ما كان. وزهرة حبيبتي نقول لك انت الكل في الكل، يعني كل شيء كان متقاسم معك ب 50 50%. ربي يحفظك وربي يطول عمرك، وان شاء الله يعطيك ما في قلبك وما في خاطرك. وهذه هي الحلقة لاخر الفيديو، نقول لكم كامل نحبكم، تهلاو خياتي بزاف رواحكم، وقولوا لي est-ce que عجبكم الفيديو ولا لا. نتلاقاو في الفيديو الجاي، سلام حبوبتي، سلام.